في بلدة ساحلية جذابة تقع بين المنحدرات الوعرة وامتداد البحر الذي لا نهاية له، هناك حكايات هامسة عن كنز مفقود منذ زمن طويل مخبأ في أعماق خليج الزمرد لعدة قرون. تحدث السكان المحليون عنها بنبرة خافتة، ونقل وألقصص من جيل إلى جيل. في إحدى الأمسيات العاصفة، عندما اصطدمت الأمواج بلا الشاطئ على صخري، عثرت مجموعة من المغامرين الشجعان على مجلة قديمة في علي تقصر متهدم، تعرض صفحاتها الصفراء تفاصيل مغامرات الكابتن سيلاس بلاكوود، القرصان الأسطوري الذي جاب البحار منذ قرون مط، بعد أن انبهرت بإمكانية اكتشاف الكنز الأسطوري. شرعت المجموعة في رحلة لكشف أسرار إيميرالد كوف، مسلحين بالقرائن الغامضة من المجلة. أبحروا في المنحدرات الغادرة والغابات الكثيفة والكهوف المخفية، وبينما كانوا يتعمقون في قلب الجزيرة، واجهوا تحديات اختبرت شجاعتهم وعزمهم. لقد تحدوا الفخاخ القديمة، وحلوا الألغاز المعقدة، وتغلبوا على صائدي الكنوز المنافسين الذين كانوا يبحثون عن الثروات لأنفسهم. على طول الطريق، أقاموا روابط غير قابلة للكسر، حيث جلب كل عضو مهاراته الفريدة إلى الطاولة. وكان هناك أليكس، عالم الآثار اللامع، سارة الملاح الشجاع، جاك الناجي الماهر، ومايا الهاكر الماهر بالتكنولوجيا. وأخيرا، بعد أشهر من الاستكشاف المحفوف بالمخاطر، وصلوا إلى خليج الزمرد الأسطوري، ومع غروب الشمس باللونين الذهبي والقرمزي، اكتشفوا المثوى الأخير لكنز الكابتن بلاكوود. أمامهم صناديق مليئة بالجواهر المتلألئة، والعملات الذهبية المتلألئة، والتحف التي لا تقدر بثمن، وهي شهادة على إرث القراصنة. ولكن عندما استمتعوا بتوهج اكتشافهم، أدركوا أن الكنز الحقيقي لم يكن الثروة التي اكتشفوها، بل الرحلة التي قاموا بها معا. ففي سعيهما وراء كنز إيميرالد كوف المفقود، وجدوا شيئا أكثر قيمة بكثير، على صدقة ولمغامرة وتشويق الاستكشاف. وبينما كانوا يبحرون في الأفق، قلوبهما ممتلئة وأرواحهما مرتفعة، عرفوا أن مغامراتهما لم تنتهي بعد، لأنه أينما كانت هناك أسرار يجب كشفها وكنوز يجب اكتشافها. سيكونون دائما على استعداد للشروع في مغامرتهم العظيمة التالية.